لا لا يبوح الورد باحتياجه للماء، إما أن يسقى أو يموت بهدوء. هناك قلوب لن تحبك مهما أكرمتها، وقلوب لن تكرهك مهما أوجعتها. أفضل من يدافع عنك في غيابك أخلاقك. كل ملك عظيم كان طفلا باكيا، وكل بناية عظيمة كانت مجرد خريطة. ليس المهم من أنت اليوم، المهم من ستكون غدا. القلوب الرقيقة مظلومة دائما، لأنها أسرع من يفتح الأبواب. من لا يتعلم الماضي لن يرحمه مستقبله. إذا رأيت إنسانا عشق الوحدة فاعلم أنه تحمل أكثر من اللازم. حكمتين احفظهما في هذه الحياة. وأنت في قمة الغضب لا تتخذ قرارا، وأنت في قمة السعادة لا تعطي وعدا. إذا نصحتني عن انفراد فقد نصحتني، وإن نصحتني أمام الناس فقد فضحتني. لا تبكي على وسادتك فلن تغير من الأمر شيئا. قم وابكي على سجادتك وسيرزقك الله وبعد العسر يسرا. تنفس بلا إله إلا الله، وعاتب نفسك بأستغفر الله، وتألم بيا الله لك الحمد، وتعجب بسبحان الله، وافرح بالصلاة والسلام على رسول الله، واحزن بإنا لله وإنا إليه راجعون، واكسر سم عينك بما شاء الله لا قوة إلا بالله، وابدأ بسم الله واختم بالحمد لله. أسأل الله أن يرضى عني وعنكم، فليس بعد الرضا إلا الجنة.